مورلي من هانويل. تمام. اللوحة دي فيها 4 لوب. هنا لوب 1، لوب 2، لوب 3، لوب 4 في الكارت. عندنا برضو دي المقاومات بتاعتنا زي ما احنا شايفين متركبة كده بنفس الطريقة. توصيلة الكهرباء من هنا، وفي وصلة الكهرباء 220 للباور سبلاي، ودي يعني اللي داخلة على اللوحة. وفي عندنا بطاريات تحت هنا. طبعا ده عندنا الزرار بتاع الميوت الميوت بازر، وده السايلنس، وده السيستم ريسيت، ده الاكستند ديلي، وشو الارم زون، وايفاكويت لو في حاله ان انا عايز اضرب الاجراس. علشان ادخل المنيو بتاع اللوحه هضغط هنا. لو عايز اعرف الفايرز، الفولت، الديسيبلد، اي شيء من هنا. طيب لو في فولت هنا اروح هنا واضغط اقول له اوكي. مفيش هنا حاليا فولت. طب لو في فاير اقول له اوكي، مفيش فاير. طيب لو في حاجه ديسيبلد او ايا كان، او اكشنز، هروح على كلمه اكشنز. لو عايز اخش على المنيو نفسها هيطلب مني باسورد 9898، اقول له اوكي. طيب لو عايز اعمل تيست لحاجه، في ايدي ان انا اعمل تيست للليدات، للزونز، للبازر، للكلام ده كله. او لو عايز اعمل ديسيبل وانيبل لحاجه معينه، زون ديفايسز مثلا، لو عايز اعمل ديفايسز باي ديفايس ادريس مثلا، لو عايز اعمل اي حاجه اقول له مثلا لوب 1، اقول له انتر كونفيرم، واختار الجهاز اعمل له ديفايس، او بقى الجهاز اعمل له ديسيبل او انيبل. طيب لو مثلا عايز اعمل فيو للاجهزه، يعني اعمل كشف الاجهزه بتاعتي، اشيك على الاجهزه بتاعتي ارقامها بالظبط كام، فين اماكنها، الكلام ده بناء على المخطط اللي معايا. اقول له ديفايسز، واقول مثلا لو انا عايز اشيك على جهاز مثلا لوب مثلا 2، اقول له ان كونفيرم، واروح على الجهاز. طبعا لما بيديني الاجهزه كلها قدامي، عدد الاجهزه كلها بيديني طبعا السموك ديتكتور كلها في الاول، الاجهزه الكواشف عامه. وبعد كده هيبتدي يديني السويندر والام سي بي ورا بعض. سويندر والام سي بي، الارقام اللي كانت ناقصاني فوق بيدهني تحت، مثلا زي كنا في مثلا في واحد كان في واحد وبعدين 4، فالاثنين وثلاثة دي عبارة عن السويندر والام سي بي. ولو عايز اكشف على اي جهاز بضغط عليه، مثلا ده جهاز 28، اقول له 28 لوب 2 لوب 2 جهاز 28 لوب 2. مجرد ما اضغط عليه هيديني ان هو منور احمر ان هو معايا. ده بحيث ان انا لو عايز اكشف عن اي جهاز قدامي. طيب لو عايز اكشف عن الفولتز بتاعتي، اشوف الفولتز فين، بضغط عليها بشوف الفولتز فين. طيب في حاجه تانية بقى، لو انا عايز اعمل اللي هو لو انا ركبت جهاز جديد او اضفت جهاز جديد، او في جهاز اتضاف جديد ولا حاجه، او عايز اعمل له